وبركاته. ومرحبا بالجميع. نبدا بسم الله رب المخلوقه، الواحد وحده كيبغى في الملك يدير، الخالقني قاصدو فيه الثقة، وسوى ربي فرجة ما عندي غير. وصلوا صلوا على الأنبياء عشاقا، محمد شافعنا طه البشير، خير المخلوقات خلق خلقا وخلق ربي وكرموا مالو نظير، شفيع الأمة أحمد يوم الضيقة، وصلي يا ربي على المذمومين. بعد صلاة الليل يا كم عاد الرجال عشنا مضمونين، وعشت لملة من يدينا. عزا قادة كان عنده قلب حنين، في روس الجبال قاعد حضنا. يا كلوسي قال تاع رب العالمين، وتقضى الاجال ومشوا علينا. نستجب لله رب العالمين، الخلق العباد يجود علينا. ارحم يا اله المجاهدين، سكنهم يا رب الجنة فينا. عد الحسن والحسين في جنة رضوان ان شاء الله مع نبينا. ياسر انا غادي نحوس بيكم اليوم، غادي نديكم لتركيا مع واحد الزجال ديال المهرجان. ومن بعد تركيا غادي نمشيو لتونس، ومن بعد تونس غادي حنا السمر معاكم معاكم. فرقي خطر الضيوف ديالنا، انا راني وليدكم. اسميك سويايا ومن بعد القصيدة إن شاء الله يحلى لنا السمر معاكم. الله يحفظكم. الليلة إن شاء الله غادي نحوس شوية. تعجبيني يا سلطان الالحان، من بكري والعشاق تولع بصوتك. طلتي شحال ذهبتي الاحزان، حتى انا اليوم نرشق لك ونفقدك ما فات. كل العرسان عينا
نسفك نسفك الصاف تزهري بالحاني وانا ديما معاك يا دفي غيوان احنا ياك زوج كنا على بالك على بالك كنا نصعد القنطان الخماسي والناي والثلاثي سماوك جوا قول فحل وسبيل ونقران شاءت الأقدار بيا لقاتك وليتي وحدة أخرى طلع لك الشان بدات الأعيان تتكلم عنك بعد كنت رفيقتي أنا والرعيان عجبتيني اليوم الزهر طلع لك وليتي عروس في المهرجان خلاص الشيخ ادريس خليني نحكي لك وننبس لك اليوم في قبر النسيان المهرجان من حظي تخاطيك اسمع لي نعد لك ما صرالي في بلدان كاين شي جهال يغفر ليهم وليك حرقوني سخنوا بيا فران نزيدك وحدين ما يخفوا عليك شعلوني خرجوا مني قطران صنعوا مني سلم ليهم دعوني إليك قدمت لي لضيوف بعنب ورمان صنعوا مني قفاص صغار الديك وطيور المقنين وبلابل وسمان بيك كتوب تعجبي في خطك جيتينا بتاريخ أمم وأديان تعاقبت رسالات تكتبت غيبيك جيتينا بتاريخ أمم وأديان عقبت رسالات تكتبت غيبيك الزابور وتورات انجيل وقران يحسن لي الشرف نتكلم عليك ونسب ليك سلطان العلم والالحان ايا تبوك غادي نديكم لتونس انا موعدكم قلت لكم تركيا وتونس الله الله الله
دبار